أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam balаны 7 yaşından başlap namazga bastırga kuşkan. Namazga hüyü uyatır üçün bar atəsələrgə lə zor tırışlıq alırga kerek. Qısqa vaqt içində balаны öyrətüü yengil түгел. Шуға күрә бұл ысырақта бәләкәй адымдар менән дә барырга мөмкин. Сабый сагынан ук баланы тазалыкка, бөхтә булуга өйрәтегез. Ябай дугалар, Коръәндан аяттар, кескәй сүрәләр ятлагыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.